السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد، يا رب تكونوا بخير. بمناسبة ان المدارس على الأبواب، فيديو النهاردة هننفذ مع بعض مقلمة بتصميم جديد تنفع طبعا للولاد والبنات. شكلها شيك جدا، وكمان المقلمة واسعة تاخد كل الأدوات المدرسية. طبعا مقلمة بتصميم جديد مش بشكل تقليدي. هنبدأ دلوقتي ونشوف خطواتها مع بعض، وهنشوف قد ايه هي سهلة وبسيطة. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، ولو اول مرة بتتابعيني ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس علشان يوصلك كل جديد. هشتغل المقلمة بخيط المكرمية المصري. الخيط معايا مش سميك قوي، فالابرة المناسبة معايا هي ابرة مقاس 4.5 مليمتر. فانت هتشوفي على حسب سمك الخيط اللي هتشتغلي بيه، وتستخدمي ابرة مناسبة لسمك الخيط. وكمان هحتاج كمية بسيطة جدا من اي خيط تاني، سواء قطن او صوف، عشان نعمل الجيب اللي جوه المقلمة. ده خيط كوتون جولد، وطبعا مش لازم يكون نفس لون المقلمة، اي لون عادي متوفر عندك هننفذ بيه الجيب اللي جوه. وهستخدم مع خيط الكوتون جولد ابرة مقاس 3 مليمتر. اول حاجة كده هنبدأ ونعمل عقدة البداية، وبعد عقدة البداية هشتغل 11 سلسلة. اشتغلت 11 سلسلة. طبعا هتشتغلي عدد السلاسل على حسب عرض المقلمة اللي انت عايزاه. انا كده الطول بالنسبة 11 سلسلة طول مناسب معايا. هنشوف دلوقتي كام سنتي. طول السلاسل اللي اشتغلتها 10.5 سنتي. على حسب عرض المقلمة هتشتغلي عدد السلاسل. بعد كده هرتفع بسلسلة، وهنقلب السلاسل اللي اشتغلناها على الظهر، وهشتغل هنا على حلقات السلاسل او الحلقة الخلفية للسلسلة. هنسيب اول سلسلة، واول سلسلة في ال11 هشتغل غرزة حشو، وهكمل لاخر السطر. فوق كل سلسلة هنشتغل غرزة حشو. وصلت لاخر السطر واشتغلت 11 غرزة حشو. السطر رقم 2 هنرتفع بسلسلة، وهنلف الشغل، وهنشتغل بغرزة الحشو. عد كده من تحت حلقتين الغرزة، وهشتغل غرزة حشو لاخر السطر. فوق كل غرزة غرزة واحدة. بعد ما خلصت السطر رقم 2 هرتفع بسلسلة، وهشتغل بنفس الطريقة، وهفضل كده اكرر عدد من السطور لحد ما نوصل للطول المناسب. اشتغلت كده عدد من السطور بغرزة الحشو زي ما احنا شايفين. هنشوف دلوقتي طول السطور اللي انا اشتغلتها. طولها 23 سنتي. طبعا هيختلف في عدد السطور على حسب سمك الخيط اللي انت بتشتغلي بيه. دلوقتي انا هشتغل على جوانب القطعة اللي انا اشتغلتها. اخر غرزة هنا اشتغلتها هشتغل معاها كمان غرزة حشو، وقصاد كل سطر هشتغل غرزة حشو. السطر الاول ده هشتغل قصاده كده غرزة حشو في المكان ده، وقصاد كل سطر هنشتغل غرزة حشو لحد ما نوصل لاخر السطر ده.
اشتغلت كده بغرز الحشو قصاد كل سطر غرزة حشو. هنا معايا خيط البداية، وصلت للمكان ده في اول غرزة حشو هنا في السطر هعدي كده وهشتغل غرزة حشو، وفي نفس المكان هعمل غرزة حشو كمان، وما ننساش ناخد خيط البداية معانا تحت الغرز. وبعدين كده هكمل فوق كل غرزة غرزة واحدة. هنا اشتغلت غرزتين، هكمل غرزة واحدة كده فوق كل غرزة لحد ما نوصل لآخر غرزة. هنا في آخر غرزة في السطر عملت غرزتين حشو في الركن ده، وبعدين قصاد نفس السطر هشتغل غرزة حشو كمان قصاده من الجنب كده، هنعمل غرزة حشو. هشتغل قصاد كل سطر غرزة واحدة لحد ما اوصل للغرزة الأخيرة في السطر ده أو قصاد آخر سطر. وصلت هنا واشتغلت آخر غرزة حشو. دلوقتي هنشوف ازاي نقفل السطر. هنا أول غرزة والغرزة الأخيرة هنقفل السطر دلوقتي. عشان نقفل السطر معايا هنا أول غرزة هعدي كده بالإبرة من تحت حلقتين الغرزة بس من الخلف كده، وبعدين هسحب الخيط ده اللي هو الحلقة الأخيرة لآخر غرزة عشان نقفل السطر. الخيط اللي أنا سحبته معايا كده حلقتين اللي أنا سحبتهم بالشكل ده، هعدي بالإبرة، هسيب حلقة وعدي بالإبرة من الحلقة التانية أو في المنتصف زي ما احنا شايفين كده، وبعدين هعدي بالإبرة من الحلقة اللي أنا سحبتها لجوه. هنشد طرف الخيط كده عشان نظبط الحلقة اللي على الإبرة. ودلوقتي هنشتغل على غرز الحشو اللي احنا اشتغلناها على الجوانب. الأول هسحب الخيط بالشكل ده، وبعدين هسحبه تاني من الحلقة اللي على الإبرة كده. أنا عملت سلسلة، السلسلة ديت هنعتبرها أول غرزة في السطر. دلوقتي هشتغل في الحلقة الخلفية لكل غرزة حشو. السطر ده هيكون بغرز الحشو بس في الحلقة الخلفية. عدي كده من الحلقة الخلفية للغرزة ونسحب الخيط ونشتغل غرز حشو، وهلف على القطعة كلها بغرز الحشو لحد ما اوصل للمكان اللي انا ابتديت منه. اشتغلت كده على القاعدة كلها بغرز الحشو في الحلقة الخلفية زي ما احنا شايفين كده. ده شكل السطر اللي احنا اشتغلناه. دلوقتي هنشوف ازاي ننهي السطر. طبعا في الجوانب برضو اشتغلنا غرزة حشو واحدة، ما عملناش اي تزايد. عشان نقفل السطر دي الغرزة اللي احنا قلنا هنعتبرها اول غرزة في السطر، هعدي بالإبرة كده من تحت حلقتين الغرزة اللي بعدها. هسحب الحلقة الأخيرة أو الحلقة الموجودة معانا هنا لآخر غرزة كده للخلف. الحلقة اسيبها كده وبعدين هعدي من منتصف أول غرزة، عدي كده في حرف الفي بالشكل ده، وبعدين من الحلقة اللي جوه هكررها تاني كده. نسحب الحلقة دي كده للخلف بالشكل ده، وبعدين اسيب الحلقة وهعدي من حرف الفي لغرزة الحشو الأولى، وهعدي الإبرة من الحلقة اللي جوه كده، وهسحب الخيط منهم الاتنين. اسحب الخيط بالشكل ده
وبعدين من الحلقة اللي على الإبرة، ودي دايما هتكون معانا أول غرزة في السطر. بعد كده هنشتغل بغرز الحشو بس مش تحت حلقتين الغرزة، هنعدي في حرف الفي كده لكل غرزة ونشتغل بغرز الحشو لآخر السطر بس في حرف الفي. اشتغلت كده السطر كله بغرز الحشو في حرف الفي زي ما احنا شايفين. بدأت الجوانب ترتفع معايا بالشكل ده، ودلوقتي هنقفل السطر بنفس الطريقة. بعد ما نقفل السطر هنكرر عدد من السطور بغرزة الحشو، وكل سطر هنقفله زي ما هنشوف دلوقتي. اشتغلت كده عدد من السطور بغرزة الحشو في حرف الفي، ده السطر اللي احنا اشتغلناه في الحلقة الخلفية. من بعده كده اشتغلت عدد من السطور زي ما احنا شايفين كده، 1 2 3 4 5 6 7، وعلى حسب الارتفاع اللي انتي عايزاه. عدد السطور طولهم كده بالظبط 6.5 سنتي. هنقفل السطر الاخير، هسحب الحلقة كده للخلف زي ما احنا شفنا في السطور اللي قبل كده. هشتغل دلوقتي بغرزة المنزلقة. في السطور اللي قبل كده كنا بنعدي من حرف الفي للغرزة عشان نشتغل بغرزة الحشو، لكن في السطر ده عشان نشتغل بغرزة المنزلقة هنعدي من هنا من تحت الحلقتين كده، او الحلقة اللي احنا سحبناها هعدي من تحت الخيط اللي انا سحبته كده لجوه، وبعدين من الحلقة اللي جوه الشغل وهسحب الخيط منهم الاتنين. عديت بالابرة بالشكل ده كده، وبعدين هسحب الخيط. معايا حلقة كده على الابرة، هعدي من تحت حلقتين غرزة الحشو اللي بعدها وهسحب الخيط وهعمل منزلقة، واللي بعدها ونسحب الخيط ونشتغل غرزة منزلقة، وهشتغل فوق كل الغرز لحد ما نوصل لمكان البداية. وصلت كده لنهاية السطر واشتغلت اخر غرزة منزلقة. طبعا انا الخيط خلص معايا، فانتي لو لسه معاكي الخيط هتقطعي طرف الخيط وتسحبي الحلقة الاخيرة كده بعد ما تقطعي الخيط بالشكل ده، وبعدين هعدي بالابرة من جوه كده من تحت حلقتين اول غرزة منزلقة ونسحب طرف الخيط للداخل كده، وبعدين نعدي بالابرة من منتصف غرزة المنزلقة الاخيرة ونسحب طرف الخيط ده كده للداخل.
عشان تكون قفلة السطر معانا مظبوطة وكل الغرز قصاد بعضها. الخيط الزيادة نداريه تحت الغرز. كده نكون خلصنا اول جزء في المقلمة. دلوقتي هنعمل غطا للمقلمة، هيكون زي القاعدة اللي احنا اشتغلناها في الاول للمقلمة خالص، اللي هي بغرز الحشو. اشتغلنا 11 سلسلة وسلسلة ارتفاع، واشتغلنا عدد من السطور بغرزة الحشو. عدد السطور اللي هنشتغلها للغطا لازم تكون هي نفسها عدد السطور اللي اشتغلناها في القاعدة. وبعد كده اشتغلنا على الجوانب. هنشوف دلوقتي ازاي هنشتغل على الغطا في الجوانب. اخر غرزة كده في السطر هشتغل معاها كمان غرزة حشو. قصاد السطر كنا بنشتغل غرزة حشو، لكن في الغطا مش هنشتغل قصاد السطر ده هنا غرزة حشو، هنروح للسطر اللي بعده ونشتغل غرزة حشو. يبقى باختلاف القاعدة طبعا كنا بنشتغل هنا قصاد السطر ده، لكن هنفوت السطر ده وهنشتغل في اللي بعده كده غرزة حشو. وهنعرف السبب ليه واحنا شغالين دلوقتي. هكمل كده لحد ما نوصل لاخر السطر ده، بعد ما نعمل قصاد كل سطر غرزة حشو. وصلت هنا لنهاية السطر. اول غرزة في السطر هنا قصاد السطر ده مش هشتغل غرزة حشو، هروح لأول غرزة وهشتغل غرزتين حشو في نفس الغرزة، وما ننساش خيط البداية تحت الغرز. يبقى احنا فوتنا السطر ده ما اشتغلناش قصاده زي ما كنا شغالين في القاعدة، واشتغلنا في اول غرزة غرزتين، وهكمل كده فوق كل غرزة غرزة واحدة لحد ما نوصل للغرزة الأخيرة نشتغل فيها غرزتين حشو. في الغرزة اللي هنا اشتغلت غرزتين حشو، ومش هشتغل قصاد السطر ده، هروح للي بعده على طول كده واشتغل غرزة حشو، وهكمل لحد ما نوصل لآخر غرزة في السطر. وصلت كده لنهاية السطر، ودي آخر غرزة اشتغلتها، وقصاد السطر ده مش هشتغل غرزة حشو. هعدي كده بالإبرة من تحت حلقتين الغرزة، وهسحب الحلقة دي كده للخلف، وهشتغل دلوقتي سطر من غرزة المنزلقة. هعدي بالإبرة من هنا وبعدين من الحلقة اللي جوه كده ونسحب منها الخيط، اروح للغرزة اللي بعدها ونسحب الخيط ونشتغل منزلقة. وعلى كل الغرز هشتغل غرزة منزلقة لحد ما نوصل لأول غرزة في السطر. اشتغلت فوق كل الغرز بغرزة المنزلقة، ودلوقتي هنشوف ننهي سطر المنزلقة ازاي. الأول هنقطع الخيط ده، هنسيب طرف منه ونقطع الخيط، نسحب الحلقة دي كده، وبعدين نعدي بالإبرة من تحت حلقتين أول غرزة منزلقة من هنا، ونسحب طرف الخيط كده للداخل، نعدي بالإبرة من منتصف آخر غرزة منزلقة بالشكل ده، ونسحب طرف الخيط، وبكده نكون قفلنا سطر المنزلقة زي ما احنا شايفين. الخيط الزيادة هندريه تحت الغرز. بالنسبة للغرز اللي احنا سيبنا غرزة من هنا ومن هنا، من كل الجوانب كده الأربعة سيبنا غرزة باختلاف القاعدة، علشان لما بنشتغل كده على القاعدة بنلاقي السطور بدأت تلم معايا كده من فوق، مش بتكون مفرودة زي القاعدة. فلو اشتغلنا السطور اللي في الجنب هنلاقي الغطا أكبر من المقلمة، فنقصنا الغرز ديت علشان تكون مظبوطة.
كده خلصنا الغطا، فاضل دلوقتي نشتغل الفاصل اللي احنا هنركبه جوه المقلمة. عبارة برضو عن سطور بغرزة الحشو. اشتغلت 8 سلاسل وارتفعت بسلسلة، وفوق كل سلسلة عملت غرزة حشو وارتفعت كده بعدد من السطور. طبعا هو بيكون اصغر من القاعدة في الطول وفي العرض. وهنخيطه في الجزء ده، بس قبل ما نخيط الفاصل هنعمل الاول الجيب اللي احنا هنخيطه في الغطا، وكمان المكان اللي احنا هنحط فيه الاقلام في الفاصل ده. وعشان نعمل الفاصل للاقلام اللي هنركبه هنا على الفاصل اللي هيكون في المقلمة، قلنا ان احنا نحتاج كمية بسيطة من خيط، من اي نوع خيط. وزي ما قلت انا هعمل بخيط كوتون جولد. معايا هنا قطعة صغيرة كده اشتغلتها، بتشتغل عدد من السلاسل على حسب مقاس الفاصل اللي انت اشتغلتيه، واشتغلت عليها 5 سطور. طبعا ده هيختلف على حسب سمك الخيط اللي انت هتشتغلي بيه. هتشوفي هتشتغلي كام سطر، خيطها من الجنبين كده وبعدين هقسمها ل3. وكمان بالنسبة للجيب اللي هركبه في غطا المقلمة، اشتغلت القطعة ديت. طبعا سايبين فراغ من هنا وفراغ من هنا علشان واحنا بنركب السوستة. هخيطها كده من كل الجوانب، هسيبها بس مفتوحة من فوق اللي هو المكان ده. ممكن نخيط طبعا بأي نوع خيط مناسب، مناسب طبعا للون المقلمة، او بالخيط اللي هو الشفاف ده اللي هو خيط السنار. هنا خيطت اول قطعة بالشكل ده من الجوانب وقسمتها من النص كده. وهنا ركبت الجيب، وكمان عملت قطعة صغيرة، يعني نص القطعة اللي انا وريتها لكم الاول كده زي جيب صغير، نص القطعة الاولانية. لو حابة ان انت تعمليها او حابة انه يكون جيب واحد بس. دلوقتي هنبدأ ونركب الفاصل جوه المقلمة. معايا هنا المقلمة 1 2، ما بين السطر التاني والتالت هركب الفاصل ده هنا كده بالظبط، ما بينهم الاتنين هركب الفاصل. هخيط طبعا بإبرة التنظيف. اول حاجة كده هنظبط مكان الفاصل يكون في المنتصف بالظبط، من تحت السطر التاني. بس نظبط كده نكون سايبين الفاصل من هنا زي من هنا، من الجنبين زي بعض. وهعدي بالإبرة من تحت السطر التاني كده المكان مظبوط. اعدي بالإبرة وبعدين من الغرزة اللي جنبها على طول كده، وهعدي الإبرة تاني بالشكل ده. خيطت الفاصل بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. الخيط الزيادة هندريه تحت الغرز. فاضل دلوقتي ان احنا نركب غطا المقلمة. نظبط مكان الغطا وهنخيط جزء صغير من الغطا اللي هو المكان ده، بس نحدد المكان كده بأي ماركر او اي علامة عشان يكون الغطا مظبوط معايا وما يتعبنيش بعد كده في تركيب السوستة وارجع افكه تاني. هجيب ماركر واعلم المكان اللي انا هخيط منه. اهم حاجة ان احنا نظبط المكان كده يكون في المنتصف، بحيث ان احنا نسيب عدد غرز من هنا زي اللي هنسيبه من الجنب التاني.
هنبدأ نخيط المكان اللي احنا علمناه، بس اول حاجة كده نثبت الخيط تحت الغرز. هعدي كده بإبرة التنظيف تحت غرزتين عشان اثبت الخيط جوه المقلمة، وبعدين اخيط الجزء اللي احنا علمناه. بعد ما نثبت الخيط تحت الغرز هنسحب الخيط لبره ونشيل اول علامة، وهعدي بالإبرة من هنا كده هعدي ما بين حلقتين الغرزة. معايا هنا الغرزة بالشكل ده لها حلقتين، اعدي من الحلقة اللي فوق للغرزة كده والحلقة اللي قصادها في الغطا، وهاخدهم الاتنين كده مع بعض، وبعدين هرجع تاني بنفس الاتجاه الحلقة اللي فوق مع الحلقة اللي قصادها من الغطا بالشكل ده، واخد الحلقتين مع بعض واخيط الجزء كله كده بنفس الطريقة، برجع في نفس الاتجاه واخيط. خيطت كده المكان اللي احنا عملناه، ثبتنا الغطا مع المقلمة. الخيط الزيادة هنسحب الخيط تاني داخل المقلمة وهنثبت الخيط الزيادة تحت الغرز. بعد ما ثبتنا الغطا مع المقلمة، الخطوة اللي بعد كده ان احنا هنركب السوستة. بالنسبة لتركيب السوستة هيبدأ من هنا من المكان اللي احنا ثبتنا فيه الغطا مع المقلمة كده، هيبدأ من هنا كده بالشكل ده، وهلف على المقلمة كلها بالسوستة كده، وبعدين لحد ما نوصل للمكان التاني كده او للجنب التاني. طبعا هنخيط جزء فوق في الغطا والجزء التاني في المقلمة. وده الشكل النهائي للمقلمة بعد ما ركبنا السوستة، واسعة جدا وهتاخد كل الادوات المدرسية. كمان نقدر نستخدمها مش مقلمة بس، ممكن تنفع معانا بوكس الاكسسوارات او شنطة مكياج، استخدميها زي ما تحبي. طريقتها سهلة جدا والخطوات بسيطة. اتمنى ان هي تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا من الشرح، وما تنسوش طبعا اللايك وتكتبوا لي رأيكم في التعليقات. ولو اول مرة بتتابعيني ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس علشان يوصلك كل جديد، واستنوني في فيديو جديد وحاجة جديدة ننفذها مع بعض بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.